أعراضهم وفي أموالهم. انظر هذه الفتوى، ليتني احضرتها معي لكن ما كنت أتوقع أن يأتي هذا السؤال. ماذا تقول فحواها؟ هذه امرأة تمثل أو مجموعة أو فرقة الزينبيات، مجموعة من النساء تتبع هي من فرق الشيعة. كتبت سؤالا لمقتضى الصدر تقول إن جيش المهدي الذين يقاتلون النواصب، نقصد النواصب أهل السنة، وأنا أقول بكل صراحة واسمح لي لو قطعت هذه الفتوى، الذي يجب أن يسمى نواصب هم هؤلاء الروافض. نحن نحب أهل البيت وسائر الصحابة والله أكثر من حب هؤلاء لهم، وكما قلت في حلقة ماضية نحن كما نقول لعنة الله على من قتل الحسين ولعنة الله من قتل علي بن أبي طالب، نقول أيضا لعنة الله على من قتل عمر بن الخطاب ولعنة الله على من قتل عثمان رضي الله عنه، والذي قتل عمر وعثمان هم هؤلاء الشيعة. لكن الذي يستحق أن يسمى نواصب هم الشيعة الذين يزعمون التشيع لآل البيت، لأنهم ناصبوا الصحابة كلهم العداء، كفروا الصحابة كلهم ما عدا 7 منهم، ما عدا 7. لكن نحن يعني يرمون بهذه التهمة من أجل تأليب الشيعة علينا وملء قلوبهم بالحق والظلم علينا. ولهذا تجد جيش المهدي وأمثال من هؤلاء الطغاة والجهلة هم يتدينون لله بقتل أهل السنة، يجعلونه دينا يتقربون إلى الله بقتلهم. حتى اليهود والنصارى لا يتقربون إلى الله بقتل إخواننا هناك، هم لأطماع شخصية وسياسية وحزبية، لكن هؤلاء يجعلون قتل أهل السنة أبشع القتلات أنه قربة تقربهم إلى الله. قاتلهم الله أجمعين. هذا دين؟ هذا إسلام؟ ماذا يقول هذا الرجل المجرم؟ لما سألت وقالت إن جيش المهدي طلبوا منا المتعة الجماعية في الحسينيات، تصور في مساجدهم المتعة، نعرف المتعة الجماعية الزنا لكن لغلة باسم المتعة، وقالوا لنا إن هذا من شأنه أن يحقق فائدتين: الأولى أن تحصل هؤلاء النساء مالا فتدعم به جيش المهدي لقتال النواصب، والثاني أن يمتعوا هؤلاء الجيش ويقضوا وطرهم حتى يتقووا بذلك على قتال النواصب. سؤال سخيف حقيقة وأسخف منه وأبشع وأفظع الجواب. وقالوا إن سألنا فلانا أحد مشايخهم وقال إنه لا علم له بهذا، هل يجوز أو لا يجوز؟ ماذا كان جواب مقتضى الصدر هذا المجرم قاتله الله؟ وأنا أقول هذا حتى يعقل هؤلاء الأتباع من الشيعة في كل البلاد ويعرف ماذا يريد بهم هؤلاء. والله إنهم يبتزونهم باسم الدين في أخلاقهم وأعراضهم ودينهم وكرامتهم وأموالهم. أنا أقول لهؤلاء العرب الشرفاء منهم: كيف ترضون بأن تبذل أعراض نسائكم وزوجاتكم لهؤلاء الفجرة من أئمة الضلالة وباسم الدين؟ مع الأسف الآن من يفعل الزنا من أهل السنة أو غيرهم هو يعرف أنه مجرم، أنه ظالم، أنه عاصي، لكن مشكلة هؤلاء يفعل هذا الزنا بأبشع صوره ويجعله قربة إلى الله، والمرأة تفعله ويقال لها هذه عبادة تقربك إلى الله درجات. ماذا كان جوابه؟ قال: لا يخفى عليكم ما يقوم به جيش المهدي من قتال هؤلاء النواصب وحماية آل البيت ونصرتهم، وأرى أن الواجب على جميع النساء أن يبذلن أعراضهن وزينتهن لهذا الجيش المجاهد الصابر. ولكن وأيضا لا بأس أن تكون متعة جماعية في الحسينيات. تخيل يا أخي مسجد تقام فيه الصلوات الخمسة وكما يفترض يفعل فيه الزنا في كل زاوية منه، يجتمع 50 و100 و300 شخص، كل واحد والعياذ بالله يفعل الزنا بامرأة ويتقربون به إلى الله في مكان الصلاة. أي دين هذا؟ أي إسلام؟ من أين أتيتم بهذا؟ ثم يقول هذه متعة وليست زنا. والله إن الزنا بعينه، بل والله حتى الكفار من غير المسلمين في كل أصقاع الأرض ومن جميع الأديان والمذاهب والله لا يفعلون الزنا كما يفعل هؤلاء. لا أظن أحدا من النصارى يجرؤ أن يفعل الزنا في داخل الكنيسة وهم نصارى، ولا اليهود، خاصة إذا كان شيئا جماعيا وبختم أحبارهم ورهبانهم وشيوخهم وأئمة الضلالة فيها. لا تجد هذا مع الأسف في أي دين أو مذهب. ثم ماذا يقول؟ يقول: لكني أحذركم من دخول أي من النواصب عليكم، لأنه يخشى أن يدخل جماعة من الناس. وأظن هذا السبب الذي جعل فلان أظن اسمه اليعقوبي الذي جعله يتردد في الحكم، أنه خشية أن يدخل أحد من النواصب عليكم. فيقول: أنا أدعو جميع النساء لبذل أعراضهن لهذا الجيش وفي الحسينيات وبشكل جماعي، ثم يدفعن الأموال التي يأخذونهن لهؤلاء. ثم يقول أيضا في هذا مقصد مهم وهو تكثير نسل الشيعة، يعني تكثير أولاد الزنا والعياذ بالله. هو يدعو لهذا، المتعة من أسباب يريد أن يكثر أبناء الشيعة من أجل قتال أهل السنة. فأنا أتمنى من هؤلاء العوام الذين يتبعون أئمة الضلال هؤلاء أن يفكروا. أقول: أين عقولكم؟ كيف تبذل أعراضكم بهذه الطريقة وباسم الدين؟
يحدثني أحد الإخوة العراقيين يقول لي زميل في إحدى الجهات، يقول هو شيعي، دعاني وصداقتي به وثيقة، قال لي أرجوك أن تأتي إلي اليوم الساعة كذا، ولا إياك أن تخرج حتى آذن لك، أرجوك إن كنت صديقا فعلا محبا. يقول لا أدري ماذا يريد، فذهبت. انظر يا أخي، هذا مثال يدلك على ابتزاز هؤلاء الأئمة الفجرة للناس في أعراضهم. يقول فذهبت إليه، ثم بعد قليل بعد أن دخل أحد أصحاب العمائم هؤلاء وجلس ولم يتكلم منا أحد، وأنا لا أدري ما الأمر. جلسنا حوالي ساعتين وأرى الرجل يغلي من الحقد يعني البغضاء لي ولصاحبي، ثم بعد ذلك خرج وهو في غاية الغضب. فسألته ما الأمر، قال هذا الرجل أراد أن يتمتع بزوجته. هم يرون، يعني كثير من طوائف الشيعة يرون جواز التمتع حتى للمتزوجات، والعياذ بالله. تصور يا أخي، وإذا أراد أحد من هؤلاء أن يتمتع بامرأة أي واحد من أتباعه فليس له أن يمتنع، هكذا يربونها. يقول فأنا حقيقة عندي غيرة، لا أريد أن أستمتع بها، وأعرف أني لا يمكن أن أعتذر، فأتيت بك حتى يحرج ويخرج. طيب، شكرا لك.